سألت أستاذ أخي عن وضعه المفصل، فقال لي: لا تسأل، أخوك هذا فطحل، حضوره منتظم، سلوكه محترم، تفكيره مسلسل، لسانه يدور مثل مغزل، وعقله يعدل ألف محمل. ناهيك عن تحصيله، ماذا أقول؟ كامل؟ كلا، أخوك أكمل. ترتيبه يا سيدي يجيء قبل الأول، وعنده معدل أعلى من المعدل. لو شئتها بالمجمل، أخوك هذا يا أخي ليس له مستقبل.